عقليته. اروح اروح. يا وليدي العزيز، يا وليدي العزيز، انا يماك، انا يماك، انا يماك، انا اللي ربيتك، انا كبرتك. علاش يا وليدي؟ وعلى يا وليدي، يا وليدي، انا يماك، انا يماك. باش ما تكذبش يماك. انا يماك يا وليدي، يا وليدي عصام اسمح لي، يا وليدي عصام اسمح لي. شوف يا عزيز. اسمح لي يا وليدي. الله ينورك يماك، معليش معليش، روح. اسمح لي يا وليدي، اسمح لي. اروح. خفت نضربوا على بالك، انت راجل كاين، انت راجل، انت راجل كاين، تربي يماك، انت راجل كاين، انت راجل كاين، انت راجل تربي يماك. شوف نحيتك بالعقل، بالعقل، بالعقل. يماك. واش بيك؟ انت راجل كاين، تفو عليك يا عزيز. باصي بيه، باصي بيه، واش بيك يا باصي بيه؟ بالعقل. مسكين ضربها. لا لا لا، حسين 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 حسين، لا في نفسك. ايه ايه. تضرب فيا؟ لا اله الا الله. ما تضربوش يا وليدي، ما تضربوش وليدي، وليدي ما تضربوش. هذه ضربة خير. هذه يماك نديها، هذه يماك نديها انا. تديها؟ انت ماشي راجل، انا نديها. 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 يا اخي هذه يماك. ولا تقول علي يماك. انا نديها. يعطيك الصحة يا وليدي، يعطيك الصحة. هذه ضربها انا. ضربك ربي. انت يا شوف. مضروب، راك مضروب عند ربي، راك مضروب من عند ربي، راك مضروب من عند شبيك شبيك؟ ربي، راك مضروب من عند شبيك؟ ربي. شبيك شبيك؟ روح روح، انت راجل نتاعك، انت راجل نتاعك، راجل نتاعك. كاميرا cachée، caméra cachée، caméra cachée. برافو برافو حسين. يا راح يا شكونو يا سليم. جيبوا له الماء، جيبوا له الماء، جيبوا له الماء. يا سليم اخويا، جيبها مورايا يا خويا، علاه. انت خويا. بس صح، هلا اخويا، هلا. vraiment والله سليم، سليم هذا راه يجيبها مورايا، علاه لا يجيبها مورايا سليم هذا. ها الله يسلمك يا سمي، vraiment نقول واحد الكلمه، الله يعطيكم الصحه، vraiment concept شباب شباب شباب، مرحبا بك كامل. mais سليم راه يخرج واحد الخرجات ما كنتش نستناهم، كل عام يخرج لك عفسه و même هو toujours ما تقدرش ما تغديهاش فيه. mais vraiment يعطيكم الصحه، نتمنى لكم النجاح بزاف بزاف. تشوف يما الله يرحمها، تشوف يما، انا يما ما شبعتهاش. le message اللي نقول، شوفوا نقول لكم واحد الكلمه، ولا اله الا الله، تهضر معايا انا راني يتيم، ni père ni mère. تهلاو في الوالدين، الله يرحمه، تهلاو في الوالدين، صدقوني بالله تهلاو في الوالدين، نهار يغيبوا تعرفوا قيمتهم. mais هاد la caméra cachée فيها message، ماشي ça veut dire نضحكوا وخلاص، فيها gros message. كاين الناس بقى فيك بركه، كاين الناس، بعض الناس يحوزوا ولادهم، يحوزوا plutôt يحوزوا والديهم، يماهم على بالهمش بيهم، يحوسوا غير على مرته ولادو، يحوس على دارو، يحوس على نفسه وينسى الوالدين. الوالدين نوصيكم، ثم الوالدين ثم الوالدين ثم الوالدين. هذا ما بارك الله فيك. ردوا بالكم. ردوا بالكم. ردوا بالكم، نقول لكم نضرب لكم موعد جديد وحلقه جديده من برنامج ردوا بالكم. سلام.